السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة اسبي شانيل. في هذا الفيديو ان شاء الله غنشوفوا لي تيرم ماتيماتيك اون فرونسي، يعني مصطلحات رياضيات بالفرنسية. لي تيرم ماتيماتيك اون فرونسي. هذا الفيديو ما غاديش يكون شرح ديال مادة الرياضيات، هذا الفيديو فقط توضيحي ديال اهم المصطلحات ديال الرياضيات باللغة الفرنسية، يعني المصطلحات اللي كنستعملوا الاكثر في الرياضيات الفرنسية، نظرا لأن المغرب دار الرياضيات بالفرنسية من الابتدائي، دخل لهم كلمات، وكاين الإعدادي والثانوي، كاين باك انترناسيونال فيه غير الفرنسي، والطلبة لقاو مشكل أنهم كيعرفوا داكشي غير بالعربية. هذاك الشيء علاش درت هذا الفيديو. ونبداو. علامة زائد، بلوس علامة ناقص، موان علامة في، فوا في علامة تساوي، إيغال تساوي أو لا يساوي نفس الشيء. وغادي نبداو اون اديسيون اللي هي الجمع. قلنا هذه هي زائد، ولكن لاديسيون هي الجمع ما بين جوج ديال لي نومبر. مثال 5 بلس 2 إيغال 7. هاد 5 و 2 كيتسموا لي تيرم، يعني الأطراف، و 7 لا سوم، يعني المجموع. بطبيعة الحال لي تيرم عندها بزاف ديال المعاني، يا إما المصطلحات يا إما الأطراف، على حسب سياق الجملة. وهنا في هذا السياق فهي كتعني الأطراف. قلنا نعاود، اون اديسيون هي عملية الجمع، وهذوك الأرقام اللي كنجمعوا بيناتهم كيتسموا لي تيرم، والخارج او المجموع اللي كيخرج لينا كيتسمى لا سوم. كذلك اون سوستراكسيون يعني طرح، اللي هي الناقص، يعني عملية ناقص أو لا عملية الطرح. مثال 7 موان 5 إيغال 2. قلنا ناقص هي موان و إيغال هي تساوي. هنايا عندنا 7 و 5 هما لي تيرم الأطراف، والخارج ديال ديك العملية كتسمى لا ديفيرونس اللي هي الفرق. عندنا لا سوستراكسيون هي عملية ناقص أو لا عملية طرح، والخارج اللي كيخرج لنا من العمليه كتسمى لا ديفيرونس اللي هي الفرق. كاين كذلك المولتيبليكاسيون اللي كتكون علامه في، يعني فوا، كتسمى بالعربيه الضرب. بطبيعه الحال دائما الارقام كيتسموا اطراف، هذه كتسمى فوا يعني في، هذه تساوي ايغال، وداكشي اللي كيخرج لنا كتسمى لو برودوي اللي هو حاصل الضرب. اون مولتيبليكاسيون الخارج ديالها كيتسمى ان برودوي. كذلك كاينه اون ديفيزيون هي القسمه كتكون بهاد العلامه ديال القسمه. كنقولوا مثلا 6 مقسومه على 2، يعني 6 divisé par 2 égale 3. هذا 6 كيتسمى ديفيدوند اللي هو المقسوم، وجوج كيتسمى ديفيزور اللي هو القاسم، وداك الخارج اللي كيخرج لنا كيتسمى كوسيون اللي هو حاصل القسمه، يعني الخارج ديال القسمه. واذا كانت بقات لنا شي حاجه من القسمه كيتسمى لو ريست، واللي هو الباقي بالعربيه. نعاود، اون ديفيزيون هي القسمه، المقسوم هو الديفيدوند، القاسم هو الديفيزور، داك الخارج زعما اللي خرج لنا كيتسمى كوسيون اللي هو حاصل القسمه. كذلك غادي نشوفوا حاجات اخرين. اون
une opération عملية. مثلا une opération mathématique هي عملية حسابية. ما كنهضروش على عملية ديال يعني عملية جراحية، وإنما على العملية الحسابية. une opération عملية. un calcul عملية حسابية. مثلا شي واحد كنقولوا له خرج لي هذا الكالكول هذا، يعني حسب لي هذا الحساب هذا. une fraction اللي هو الكسر. هذه واحد على جوج كتسمى une fraction اللي هو الكسر. une équation اللي هي المعادلة. بطبيعة الحال هذا فيديو ماشي ديال شرح الرياضيات فقط، باش نعرفوا الكلمات اللي بالفرنسية شنو المقابل ديالهم بالعربية، حيت التلاميذ بزاف كيعرفوا بالعربية شنو كاين، ولكن ملي كيتعلق بالفرنسية بحال الا كيقرا ماده اخرى من غير الرياضيات. علاش؟ حيت ما عارفش لي موكلي، سي نورمال، يعني ما عارفش الكلمات المفتاحيه. والكلمات المفتاحيه بحال اون ايكواسيون هي معادله والى اخره. نكملوا. اون ريدكسيون الاختزال. الريدكسيون في الماتيماتيك يعني في الرياضيات هي الاختزال، ماشي بحال الريدكسيون اللي كنلقاو في لي ماغازان. un nombre négatif عدد سالب. un nombre positif عدد موجب. les nombres entiers أو les nombres entiers على حسب لا liaison كنقولوا entiers. les nombres entiers قلنا هما الأعداد الصحيحة. le carré مربع. مثلا 5 مربع 5 au carré، هاد الجوج اللي هنا كتسمى مربع. un cube مكعب. مثلا 2 au cube يعني جوج أس 3. une racine اللي هو الجذر هذا اللي بالازرق. la fonction الدالة كذلك. un cercle دائرة. un carré مربع. un triangle مثلث. un pentagone خماسي الأضلاع. un trapèze شبه منحرف. un parallélogramme متوازي الأضلاع. une droite خط. des droites parallèles خطان متوازيان. des droites perpendiculaires خطان متعامدان. une ellipse بيضاوي بهذا الشكل. le périmètre اللي هو المحيط. مثلا هذا المستطيل المحيط ديالو يعني هاد البلاصه اللي دايره به. un rectangle مستطيل. la surface المساحه هي اللي لداخل ديال هذا المستطيل. بطبيعه الحال باش الفيديو ما يجيش طويل بزاف قررت نديرو على اجزاء، ان شاء الله غادي تلقاوهم في الايام الجايه في القناه. وكنقولها وكنعاودها، هذا ماشي كور ديال الرياضيات، باش ما يجيش يقولوا لي علاش ما فسرتيش شنو هذه. هذا ماشي كور ديال الرياضيات، هذا فقط توضيح بالنسبه للناس اللي ما عارفينش بزاف ديال الكلمات اللي كنستعملوا في الرياضيات الفرنسيه، ما عارفين شنو هما. هذا هو الهدف من الفيديو فقط. كنتمنى تكونوا على خير وتبقاو على خير. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.